بسم الله توكلنا على الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي ديالي وصديقاتي وليداتي، كلشي بخير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. عندنا واحد الموضوع اليوم أصدقاء ديالي، ديال الدراري ديال الكرة. والله إلا فرحونا في الحقيقة. إلا هادوك اللي كانوا تيقولوا جيبوا المغرب جيبوا المغرب، والله إلا هرسوا لهم ضلوعهم، والله إلا ركبوا فيهم الضيقة. وهادوك البراهش اللي كيشد ال moustache، ما عنده حتى ال moustache بحال الرجال، كيشد في اللحمة، كاع ما دايرين حتى سراولهم، وبقاو يعلقوا على المغرب. اول دولة في افريقيا علمتهم الكره وعلمتهم كل من هي حاجه. يكفيكم داكشي اللي داير. ياك خرجتوا من ال terrain بدموعكم، ياك خرجتوا كل داير الزف خضر على خنافرو. واش قضيتو بالمعيور ديالكم وبالهضره ديالكم ما تطلعوا الا باذن ديالنا وحنا غادي نخرجكم؟ وحنا شكون اللي خرج، نتوما ولا حنا؟ هاتوا المغرب، هاتوا هاتوا المغرب، ها المغرب جا حتى لعندكم. راه فريق صعيب هذا، راه غير الفريق الاخير. اما الا جاكم الفرق اخرين، اه والله العظيم تتهزوا جبالكم وشطايتكم وتهربوا. انا نقول لك انا هذا راه غير فريق صغير ما عمر لعب في هاد الكاس اسميتو. وتقولوا لا الشلوح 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 الشلوح، امازيغ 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 امازيغ. هو اللي نضمكم ودار لكم الشعب اللي كتعيروا في امازيغ. واش انت عربي ولا امازيغ؟ ايه امازيغ ورضينا به، ايه امازيغ ولينا الشان، ولينا الشان الدولة ديالنا والملك ديالنا الله ينصرو ويخليه لينا ويطول ليه العمر. كلشي ديالنا، كلشي قادين به. نتوما اللي ما قادين غير يلا غير تحطوا ديك الصينية ديال الرز وديك الدروه ديال الجمل عليها وترفسوا في الشحمه. قادين تحركوا ولا قادين غادي تشوتوا الكره ولا تسجلوا؟ ياك عطاوكم بيت ديك ضربه الجزاء، علاش ما سجلتوهاش؟ ما فدكمش. راه المغرب اللي كوناتكم وكونات الكره عندكم وكونات كلشي، كلشي كوناتو عندكم، علماتكم الهضره. ما نتوما راه كنتو كتمشيوها في الصحراء حفيانين وما كاين لا سرا لا والو، كلشي الرملة ديال الدنيا وديال اسميتو دخلتكم. اش كتعرفوا نتوما؟ ما كتعرفوا والو. يلا عاد غادي تورينا حنا المغاربة اش غيديروا. سيروا والله الله يعاونكم، الله يهديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.